السلام عليكم يا بنات. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة لكم ولحبابكم والكل معز عليكم. وهنا يا البنات، كنت بديت نوجد في الفطور ديالي وقلت ليش لا ما نشاركوش مع صحباتي وحباباتي اللي تتابعوني، واخا فطور هكا بسيط ودرت تحدي مع نفسي على انني من داكشي اللي عندي في الدار هو اللي نوجد به فطوري، خصوصا ما كاينش اللي يخرج يتسخر لي على برا. والصباح كامل تقريبا وانا خارج المنزل، مشيت لافاك ومن لافاك دزت دفعت سي هكا سيفيات شي مكاتب على عسى يجيب الله الخير. واخا راه عينا بدفع سيفيات والو ما عرفناش فين كاين المشكل، ولكن الحمد لله حنا جات شي خديمه راه من عند الله، ما جاتش حنايا احنا مقابلين وليداتنا ودارنا ما كاين ما احسن. انما دابا راكم عارفين البنات خصوصا المزوجات واللي عندهم المسؤوليه، يعني انسان ولا متطلبات الحياه ولات كتيره وكما تيقولوا يد وحده مبقاش تصفق. الدراري تيبغيو شحال من حاجه، والحمد لله حنا غاديين باش ما كتب لينا الله. انا قلت البنات اليوم صايمه، وقلت نوجد هكا الفطور. بالحق درت تحدي مع نفسي انني ما نشري حتى شي حاجه، ما نخرجش الدرهم من البسطام. داك الشيء اللي عندي في الثلاجه واللي عندي في الدار هو اللي غادي نقضي به. وكذلك زعما عاهدت نفسي انني ما غاديش، هذا هو بحال هكا، بحال هاد السيستيم اللي غادي نمشي بيه ان شاء الله في رمضان. الصراحه الصراحه البنات رمضان اللي فات كانوا فيه خسارات بزاف وخسرت فيه بزاف، وحسيت براسي ضيعت بزاف الفلوس بلا فائده. ما كنتش دايره واحد البروغرام، ما كنتش جايبه داكشي كامل الشاري حاطاه، وكنت كل بحال تتقولي كل نهار نخرج نتغدى تغديته. الصراحه القليله 100 درهم في النهار، القليله هذه بما ان الانسان تيكون صايم وتخرج اللي بانت ليه تيتشهاها، بحكم ان الانسان هذاك الصوم ديالو هو اللي تيخليه يتشهى كل شيء. ورغم تنحطوا داكشي في الطبله راه ما تيتكاش كله، يعني الاكثريه تيضيع واكثريه تيتلاه في الزبل والخناشي ديال الخبز تعمرو و... والضياع راه ما تيبغي غير الله لعبدو. حاولت ومعهده نفسي انني ان شاء الله لا كتاب وطول الله في العمر انني ندير واحد استراتيجيه وغنديرها معكم البنات. ان شاء الله غنشارك معكم يومياتي في الفطور انها غتكون على قد الحال. وهنا البنات كما تشوفوا درت كفيته كانت عندي ديال لادند، جبدتها ودرتها هكا مع مطيشه، قطعت مطيشه درت خليتها تطيب شويه ودرت ليها لقامه، جميع لقامه عاديه كما تعرفوا البنات. خليتها تطيب شويه ودرت مع هاد الكفيته اللي زدت عليها واحد شويه الرز باش تجمع لي الكفته، زدت عليها واحد شويه الرز ودرتها كما دابا راه مطيشه موجوده 2 دراهم، راه ما تاخد وراه ما دير في الكونجيلي. وهنا البنات محضر رخيصه شريوها وصاوبوها وديروها في الكونجي باش تبقى لكم ان شاء الله رمضان. وهنا هاد المخمرات ما كاينش الخبز في الدار، وقلت نعجن هكا مخمرات دغيا تيطيبوا.
احسن من خبز الحانوت، وانا اصلا راه ما باغا ناخد حتى شي حاجه من الحانوت. ورا الزرب البنات، يعني انا راه دابا راه دا العصر وفات وفات وفات. انا قلت نعمر اتي نحيدو عليا. وكما شفتوا البنات درت المخنفر راه هو دايره تيخمر، راكم شاركته معكم في القناه عندي. انسان راه ما انسان تياكل على قدو، تياكل داكشي اللي غادي يشبعو، ماشي التخمه وماشي الخسارات. يعني داكشي اللي تيتحط غيتكال. حنا رمضان تيقوى فيه الخبازات وتقوى فيه الضايع الصراحه، شومه بزاف. في نفس الوقت اللي كاين الناس واحد اخرين ما لاقينش ديك النعمه. وهنا البنات جيت خمر ليا داك المخنفر وجيت نطيبو. شاركت معكم الوصفه ديالو في القناه ديالي، ترجعوا اللي ما شافاش ترجع يشوفها. تيجي زوين وتيصدق. تصدق احسن من البغرير. البغرير مرة تصدق مرة ما تصدقش. هذا ناجح 100%. تينجح. وانا غسلت واحد وريقة النعناع. انا عندي اتاي ما كانش فيه النعناع ماشي وما اتايش. غسلته وخا دابا النعناع راه ولا فيه عامر بالمبيدات، نحاول نغسلوه مزيان ونغسلو بورقه بورقه ونغسلو. الحمد لله. وهنا البنات جيت ندير واحد العصير. كما تعرفوا راه ديما قلت لكم تنقطع لي فخوي، تنديرهم في ميكات هكا في الفريكو. ونهار فاش نبغي نجبد هكا ندير عصير تلقاهم واجدين. هكا نديرهم في الميكسور، تنزيد عليهم الماء وتنطحن. وهادو واحد لي زيبينار تا هما زدتهم عليهم. تنكون ديجا مغسلاهم ومنقياهم وغسلاهم ونشفاهم وتنديرهم في الميكات حتى همايا. عندي هاد العصير ديما عندي معتمد هكا في الفريكو، تجيني ساهل وان شاء الله هكا حتى في رمضان باش ما يعكش الانسان على العصير.
حتى الليمون تقطعيه وديريه في الكونجلي، يجي كلشي ساهل. ومع فرن دايركت تعرفوا ضيق الوقت، كلشي تكون توجديه في النهار، يعني تيجيك الوقت مضيق سبحان الله العظيم، صافي تبغي داكشي مزروب. انا البنات تنكمل هذا المخنفر ديالي، والله الا خرج ليا. الا قلت لكم البنات هنا راه غير زلافه ديال زلافه اللي دايره ديال الفورص وزلافه ديال الفينو اللي دايره، صافي راه خرج لي تبارك الله. تخرج ليا الخير تيخرج هو. وهنا البنات ها هو المخنفر درتو هنا، وحولت المقله للبوطاني من لهيه، ودرت هنا المقله كبيره باش نطيب هذوك المخمرات. ودرت الكاسرونه الصغيره فيها واحد البيضات هكا يتسلقوا، هما نسلقهم ونقشرهم، نقطعهم حتى هما. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو، نشاركت معاكم حتى لاخر لحظه، وقلت علاش لا ما نشاركش معاكم. نتمنى البنات تدعموني وديروا لي تعليق زوينين. البنات ها هما المخمرات تنطيبهم، راني عجنهم غير بالزرع بوحدو باش نحاول ناكلو شي حاجه صحيه. وهنا ها هو الفطور ديالي وجد، مخمرات ومخنفر وداك لاصوص ديال الكفيته والبيض والعصير، والله يجعل البركه. الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. والبنات نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، وديروا لي لايك وتعليق زوينين.